هاي، زي ما انا اتفقت معاكم وقلت لكم هتكلم معاكم في السيمبل لايف سايكل. ده اللي انا هعمله معاكم النهارده. بصوا معايا، هنتكلم في اللايف سايكل بتاعه البيرد. اول حاجه egg hatches. A chicks come out. Chick has feet, beak and wings. This chick is similar to their parents but they are not fully developed. يعني لما البيضة بتتكسر بيبقى فيه تشيك. التشيك دي عندها نفس الحاجة زي أهلها، عندها رجليها والمنخار بتاعها والوينجز بتاعتها، بس النمو بتاعها مكملش. Parents have to feed them. Slowly their wings develop and they can fly like their parents and find food themselves. يعني أهلهم لما الشيك تبقى صغيرة أهلهم بيأكلوهم. بعد كده بالراحة الشيك دي بيبتدي يطلع لها وينجز عشان تعرف تطير، وهي بتبتدي تكبر. لما تكبر خلاص تقدر تروح تساعد نفسها بنفسها وتجيب أكلها. ودي كده بقى احنا خلصنا الفيديو. هعملكم مراجعة سهلة جدا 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 وسريعة جدا. أول حاجة egg hatches. chicks come out of the egg. chick عندها نفس الحاجة زي اللي عندها feet والمنخار والوينجز بتاعها. بعد كده slowly تبتدي تكبر عشان تعرف تجيب أكلها لوحدها. وأتمنى إن انتوا استفدتوا حاجة من الفيديو، ولو عندكم أي سؤال ابعتولي، وبليز بليز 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 دوسوا على السبسكرايب باتن بتاعي ودوسوا على البل عشان يطلع لكم كل النوتيفيكيشنز بتوعي، وبليز اعملوا شير للفيديو. وانا بالليل رايح حفلة كريسمس، كان نفسي ان انتوا تيجوا معايا بس انا مش ناسيكم. باي، اشوفكم بالليل. باي.